السلام عليكم ورحمة الله. من حوالي 2500 سنة في شوارع اليونان الساحرة يدعى إن كان في شاعر اسمه سايمونايدز اوف شيوس. الاسم اللي قدامك ده هيلب يور سيلف، انت انطقه براحتك بقى. سايمونايدز وظيفته كانت إنه يألف قصايد عن عظماء وشرفاء وعلية القوم ساعتها، وفي يوم استدعوه عشان يقول قصيدة من قصايده على شرف سكوبس، وده كان نبيل من نبلاء منطقة في اليونان اسمها ثيسالي. جه سايمونايدز وبدأ يقول قصيدته اللي كتبها، وفي نص القصيدة أما خبط في الحلل بقى. الراجل بقى اللي هو عامل الوليمه وعازم الناس دي كلها ما عجبوش الكلام، قال له تمام قوي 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 قوي، فلوسك وهتاخد نصها واطلع بره يا ابني ولو شفتك تاني هطلع. لا بهزر انا، يعني هو بقول لك من نبلاء القوم، هتقول لي يقول كده؟ لا، هو اتضايق وسخر منه يعني. وبعدين في نص الحفله سايمونايدز يجي له رسول من العدم كده ويقول له ان في 2 بره مستنيينك ومصرين يشوفوك دلوقتي. سايمونايدز يطلع يشوف مين الناس دي يعني وعايزينه ليه دلوقتي، ولسه طالع بره المبنى اللي هو كان فيه المبنى اتهد على كل اللي فيه، كل اللي في الحفله بخ خلاص مفيش، كله خلاص، وبقى هو الناجي الوحيد. وبما انه الناجي الوحيد كان مطالب بانه يتعرف على الجثث بحيث القرايب منهم يبقوا مع بعض. وهنا سايمونايدز اكتشف حاجه عجيبه جدا، انه كان قادر يفتكر كل واحد كان قاعد فين حوالين الترابيزات وحوالين الغرف اللي موجوده جوه المبنى. وهنا ادرك ان في ترابط بين الذاكره وبين الاماكن، وده اقوى ترابط الذاكره تقدر تعمله، واتسمت بميثود اوف لوسي او ميثود اوف لوكاي. يعني قلت لك هيلب يور سيلف وانت براحتك، وليها اسم تاني مايند او ميموري بالاس. ومين فينا ما اتفرجش على شيرلوك وسمع عن الميموري بالاس؟ لا، لو انت ما اتفرجتش عليه لو سمحت لازم تتفرج عليه، لانك انت فايتك العظمه التانيه. لان ببساطه العظمه الاولى هي البرنامج اللي انت شايفه دلوقتي. المهم بس عشان ما نتشتمش ويتعمل ريبورتات في القناه وتتقفل من فانز شيرلوك اللطاف واللي اولهم انا، نكمل كلامنا في الحلقه بتاعتي. وفضلت الطريقه دي بتستخدم في العصور القديمه لان ما كانش فيه اصلا حل غيرها. يعني حته ان يكون معاك حاجه تسجل فيها اللي انت عايز تفتكره دي كانت رفاهيه. يعني الحاجات اللي كانت بتتسجل وتتكتب الوثائق المهمه والمعاملات التجاريه، وكانت بتتكتب على ايه؟ على ورق بردي او احجار او رخام او كده، وكان لازم عندك كاتب. يعني الحوار ما كانش سهل. انما الحاجات اللي اغلبيه الناس كانوا بيستخدموها هي انهم يفتكروا كل حاجه بتحصل. وطبعا من ضمن الطرق اللي كانوا بيستخدموها علشان يفتكروا كانت الميموري بالاس. بقول لك ايه، طب ما تسجلوا الحاجات دي على الموبايل زي ما احنا بنعمل في المحاضرات كده بدل اللف والدوران ده كله. بقول لك عصور وسطى ورومان ويونان وانت تقول لي طبعا ما انت اصلا خلاص ما فيش ذاكره. فين ايام زمان كانت الناس تبقى فاكره حياتها من ساعه ما تتولد، انما دلوقتي خلاص كل واحد معتمد ان في حاجه متسجله له وخلاص بقى خربت، ما عادش بيشيل في دماغه حاجه. ده على اساس ان انت فاكر انت اكلت ايه امبارح حتى. اهو الخروج بقى بره الموضوع ده اللي بيبوظ الدنيا. وبعدين انا حابب اوضح حاجه، انا ما عنديش ذاكره اصلا، يعني الاوبشن ده اصلا مش موجود عندي. نرجع لموضوعنا. ميثود اوف لوسي. لوسي هنا جمع كلمه لوكس، هي لوكيشن واضحه قدامك صح؟ انت بتربط الحاجات اللي انت عايز تفتكرها باماكن في دماغك انت حافظها كويس، زي بيتك مثلا. بخش من باب البيت خلاص هحط معلومه هنا وادخلها في دماغي كانها صوره ان المعلومه دي محطوطه هنا. اول ما اخش من باب البيت على اليمين في مرايه، خلاص هحط معلومه هنا كمان، وهكذا. جون، أنا هنا يا جون. وتبدا تراجع عليها كل فتره بحيث انها تثبت في دماغك وتبقى جزء لا يتجزأ منها. حلو، اعمل لي بقى كده في المنهج. لا، انت بتستخدم الطريقه دي للحاجات اللي المفروض انت بتنساها كتير جدا مهما انت حاولت تحفظها، لكن مش كل حاجه في حياتك هتستخدم فيها الطريقه دي. هتجيب منين اماكن يعني؟ ممكن بقى المنهج او المعلومات الكتيره جدا اللي انت عايز تحفظها ومش عايز تنساها تقدر ان انت تستخدم فيها طرق تانية برضو بتتحايل بيها على الذاكره في مخك، زي مثلا النيمونكس. عايز تحفظ مثلا نقط كتير جدا ليها علاقه ببعضها، بدل ما تفضل تحاول تحفظهم علمهم. تعمل جمله اول حرف من كل كلمه فيها يبقى علامه لكل نقطه من النقط دي، او ممكن تالفها كانها قصه مثلا. حلو قوي. ما بتعملش انت ليه بقى كده في مذاكرتك بدل التقديرات العره اللي انت بتجيبها؟ يا عمي سيبك مني، يا عمي سيبك من... انت عايز مني ايه؟ انت عايز نبوظ الحلقه دي؟ الحلقه باظ مبسوط. ولكن لازم هنا اخليك تاخد بالك من حاجه مهمه جدا جدا جدا، المخ. يعني انا عايز اوريك حاجه في دوره حياه مخ البني ادم. بقول لك يا ابو الفصوص، انا بذاكر اهو بقى، عايزك بقى تاخد شويه المعلومات دي مهمه جدا، احنا ليالي فاينل، ها؟ عايزك تفكرني بيهم في الامتحان، تمام؟ ماشي، من عينيا او من عينيك انت بقى. مجنون ده ولا ايه؟ الله يا عم ارمي، عايز يضغطنا ده ولا ايه؟ هو لو ملم نفسه لا هديله اوفر سينكينج يخرم عينيه. 24 hours later. ها، عملت لي ايه في المعلومات اللي انا ذاكرتها امبارح؟ ها، ولا حاجه. عملت ايه يعني؟ زي ما قلت لي بالظبط اهو، شايف؟ تمام. فين المعلومات بقى اللي انا لسه مديها؟ نهين ايوه المعلومات اللي كانت في صفحه 198، اللي كانت في النص التحتاني من الصفحه كده، وكان في الصفحه كانت وش يمين كده. ايوه، وكان كده في رسمه فوق كده ملعبيها كده، انت حتى ما بصيتش عليها وما خلتنيش اشوفها.
يا عم انا دلوقتي عايز المعلومات دي، ماليش دعوه بالرسمه دلوقتي. لا مش فاكرها والله. يخرب بيتك ليه يا عم؟ معلومات ايه دي اللي انت عايزني افتكرها لك؟ ده اسحب نفسي بيها ليه؟ امال افضلك مكان للسيزون الجديد ازاي؟ سيزون ايه وزفت ايه هسقط يا عم؟ فوق الله اللي فال. وبعدين يعني انا ايش عرفني انهم امي؟ بذمتك انت قررت المسلسل ده كم مره؟ الصراحه كتير. والمعلومات دي اتكررت كم مره يا عم؟ انا لسه مذاكرها امبارح. معلومات ايه اللي كررتها؟ بقول لك لسه مذاكرها امبارح وبكره الفاينل. انت بتهرج. شفت بقى انك وتستاهل. والله العظيم لو ما تعادلت معاه وبقيت تنام كويس اقسم بالله لا اجيب لك قولون عصبي يلولك حليل نفس. بقول لك الامتحان بكره. ايوه يعني انا هشيم على ظهر ايدك مثلا؟ انت عايز نعرف ان هي مهمه ازاي؟ انا عضو داخل جمجمتك اللي انت حابسني فيها دي. ليه يا رب ما حطتنيش في جمجمه توم اليس؟ كان زماننا كل يوم في لوكس. عضو يعشق توفير المجهود. لازم عشان يبدا يقول دي شكلها معلومات مهمه وتستاهل نقله للذاكره طويله المدى، لازم تكررها وتراجع عليه وتبدا تحطها في الفعل. ومش لازم ده ينطبق على معلومات انت بتذاكرها عشان الامتحان. ممكن اي حاجه في حياتك عايز تفتكرها لازم تحطها في دماغك كذا مره وتحطها في الفعل. زي لو حاجه اتعلمتها مثلا مهاره جديده زي السواقه بالظبط. وبمناسبه السواقه خليني اقول لك ان في دراسه كانوا عايزين يعرفوا فيها ايه التغيرات اللي ممكن تحصل في المخ لما الانسان بيتعلم مهاره جديده. ولقوا ان عندك مثلا سواقين التاكسي في لندن، ولندن دي لو انت ما رحتهاش يعني فقشطه اهبط براحتي بقى. يعني احنا كده احنا الاثنين مش عارفين حاجه فاهبط براحتي. دي كبيره جدا وشوارعها كتير جدا، متاهه، مش سهل ابدا انك تكون سواق هناك. لقوا ان السواقين هناك دول عندهم جراي ماتر اكتر في المخ، عندهم في منطقه اسمها الهيبوكامبس، ودي منطقه مهمه جدا للذاكره عشان ذاكرتهم شغاله بشكل كبير جدا عشان يقدروا يوصلوا الزباين من خلال الشوارع هناك. فمخهم تاقلم ان دول محتاجين ذاكرتهم بشكل قوي جدا وبيستخدموها كل يوم، فنزود لهم بقى الجراي ماتر لان هي دي اصلا اللي مسؤوله عن البروسيسنج على عكس الوايت ماتر اللي مسؤوله عن الكونكشنز اللي جوه المخ. وفي دراسه تانية في هولندا في جامعه رادباود قارنوا مخ ابطال الذاكره، ناس بتقدر تفتكر معلومات كتيره جدا في وقت قصير جدا. ولو انت مستهون بالموضوع ده فده في بطولات قايمه على الموضوع ده. بس هل يعني هيبقى في فرق في صور مخهم؟ ما احنا عايزين نشوف بقى ايه الزياده عندهم يعني عشان يبقى عندهم ذاكره قويه بالشكل ده. ما اصل لو عندهم منطقه في المخ مثلا اكبر او حاجه في المخ زياده عن الناس الطبيعيه فخلاص هيبقى ده بقى السبب وهم ناس خارقه وخلاص. ولكن تاتي الصدمه. هنا مفيش اي اختلاف، المخ هو كل الهاردويرز واحده سبحان الخالق، ولكن الاختلاف بان في نمط توصيل الاشارات العصبيه جوه المخ. ولو كمان ان مش بالضروره تبقى بطل من دول عشان مخك يبقى كده. جابوا ناس عاديه جدا ومرنوهم على التذكر، والتمرين كان مش مده كبيره مش سنين، ده كان مجرد اسابيع. والمفاجاه مخهم ادى تصوير اقرب ما يكون من التصويرات اللي عملوها على الابطال اللي احنا لسه جايبين سيرتهم. وده نقل تفكيرهم لحته تانية خالص، ان المخ مرن عارف المرونه العصبيه، بما في معناها انك لو مرنت مخك على حاجه هيتاقلم معاه ويديك اعلى ما عنده. شفت بقى اننا ظالمين المخ؟ طلع مظلوم. شفت بقى؟ شفت يا اخويا؟ عندنا الطلعه دي يا مخ، خليك انت اهدى بس. لا ما اصل هو مش عارف، انا ممكن خلي بالك. خلاص يا مخ خلاص سامحه عندنا دي والله عشانك انت بس. خلاص انا هذا. وفي دراسات كتير جدا اتعملت بالاخص عن الميثود اوف لوسي، والناس اللي جربت عليهم التجارب دي كانوا بيفضلوا ان هم يكملوا تعليمهم بالطريقه دي بدل التعلم بالطريقه التقليديه. خلاصه الكلام ربنا كرمنا بامكانيات رهيبه جدا في مخنا، مجرد بس ان انت تمرنه على حاجه معينه هيديك اعلى نتائج فيها. انا معاك ان في فروق بين الناس، ولكن انت تقدر تعلم من نفسك وتوصل لمستواهم، ان ما كانش مستواهم بالظبط ولكن مش هتبقى اقل منهم قوي. وزي ما قلت لك لازم تمرن مخك. تمرنه بايه بقى؟ بانك تروح تعيد كل حالات العدسه كلها كل يوم بقى، كل يوم تشوفها علشان بقى ما تنساش المعلومات. يعني ترضى يعني الناس تاكل وشي تقول جمهور العدسه بينسى المعلومات اللي بتتقال؟ طب ما انت نفسك اصلا مش فاكر الحلقات اللي انت عملتها. بس يا حيوان سلام.